معجزات القمص فلتأوس السرياني. يحكي أحد الآباء الرهبان ويقول: كنت جالسا مع أبينا القمص فلتأوس ومعي بعض الآباء الرهبان، وتحدث معنا عن حياة الآباء السواح وعن السياحة الروحية ودرجاتها، وكان الموضوع شيقا جدا، حيث ذكر لنا بعضا من تدابيرهم الروحية والنسكية وجهادهم ضد الطبيعة والشياطين ودرجاتهم الروحية العالية جدا التي وصلوا إليها. وكان وجه أبينا القمص فلتأوس منيرا جدا، والكلام يخرج من فمه بسلاسة عجيبة، وكل الآباء الحاضرين معي كانوا شاعرين برهبة عجيبة وذهول من كلام أبينا ومن منظر وجهه المضيء. وبعد الانتهاء من هذا الحديث الشيق، إذ به يقول لنا إن أحد الآباء السواح الساكنين في جبل البرنوج كان موجودا معنا وانصرف الآن إلى مسكنه. ويحكي أيضا أحد الآباء الرهبان ويقول: كان أبونا القمص فلتأوس دائم الحضور في قداس الأحد وكل الأعياد والمناسبات، ولا يتغيب على الإطلاق، إلا إنه في إحدى السنوات لم يحضر قداس جمعة ختام الصوم، فانتابني القلق على قدسه، ودار في فكري أسئلة كثيرة لم أفصح بها لأحد. ولكنه حضر معنا قداس أحد الشعانين، وفي يوم اثنين البصخة المقدسة عند عودتي من صلاة باكر إلى القلاية، وجدت أبانا فلتأوس جالسا في الجنينة على جذع شجرة، وكأنه في انتظاري، وهو فرحا ومتهللا كعادته، ودعاني أن أجلس بجواره، وبدأ يشرح لي ويجاوبني عن كل ما كان يدور في فكري يوم جمعة ختام الصوم. ثم قال لي: أنا يا خويا ذهبت إلى مكان ما مع الآباء السواح، وصليت معهم القداس الإلهي، وتناولت من جسد الرب ودمه، وكان يوما عظيما جدا يا خويا، وكان فيهم العديد من الآباء السواح أحبائي الذين أعرفهم جيدا، ولي معهم صداقة روحية قوية جدا، يأتون إلي وأنا أذهب إليهم. عرفت يا خويا؟ إلا أن قدسه لم يفصح لي عن أسماء هؤلاء الآباء السواح. ثم قال لي: كويس كده يا خويا، استريحت، يلا يا خويا تفضل. فأخذت بركته وانصرفت، وشكرت ربنا الذي أراح فكري وعرفني أين كان أبونا فلتأوس، وقد ظل على هذا الحال في سنواته الأخيرة، لا يحضر معنا قداس جمعة ختام الصوم، ولكنه كان يحضرها مع الآباء السواح.